السلام عليكم الخوت، معكم ايوب خلفاوي في فيديو جديد. دابا غنتوجهوا ان شاء الله لمكناس، غنضربوا حصة ديال اليدين ان شاء الله ديال الدراوه في مكناس مع الدري الياس وكريم. team الدراري، دابا هذه هي ال team ديالنا. غنطلعوا دابا ان شاء الله، غنبلبلوا داك مكناس ان شاء الله بواحد الحصة ديال السدرة تكون ان شاء الله مزيانه. هذا حصة ديال اليدين، حصة ديال اليدين دايخه ما تسمعوا. يلا. حنا دابا يلاه وصلنا لمكناس باش نضربوا واحد الحصة ان شاء الله. اخويا هذا ما كان اخوتي. هانتوما الدراري، اليكس ستاند هو كلمة معتمد produit nutrition، اللي بغى شي حاجة يدوز عند produit nutrition. المهم الدراري اللي تيشري اكستاند ياخذ هاد la gomme غريبة هادي ديال الليمون، عجبوها ناضيه. المهم الدراري اللي بغى شي حاجة من عند produit nutrition غيلقى les informations ديالو. يلاه دابا الدراري ندخلوا الله يفيد مكناس، نرونوها، نديروا شي حصة ديال اليدين. خويا ايوب، خويا ايوب كنشوفك، سمع لنا هاد النهار هذا غنديرو بشوية الازعاج. يلا لقينا البنانه الدراري حدا la salle، احسن حاجة والله العظيم الا لقينا البنانه حدا la salle. معلم الله، درنا شي ثلاثة مزيان كباري، غير ثلاثة من هنا. ايوا هي هادي. شي وحدين كبار. اخر دغمه في هاد البنانه. ها الدراري الصباح حنا كنقلبوا على قهوة. الله عطا. اي دابا دابا انا شاري البنان بغيت نذوقها. عطينا بنانه وراجع عليها شنو؟ انا غير عطا صاحبي عطا. ها هو كيتعاب. هذا الصحافي دير في الشكاره يسحب له الدقة. فيلمي الرون مكناس. يلا صافي صافي. ورانا الخوت الدراري صافيين دائما. وكيل المعتمد produit nutrition، اول قهوة في مكناس. ها عطيني كلمة هذه، لا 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 pharmacien انا. بشوية pharmacien انا. ما يحمق كافيين انا. خوت دابا وصلنا la salle ال club، تبارك الله كي داير، من احسن les salles اللي كنرتاح فيهم والله العظيم الدراري، واعرين بزاف. هادشي الدراري يدورون. سير لعبنا الدراري دابا biceps، غنلعبوا مع triceps super. دابا باش نفعلوا كنفعلوا هاد البلاصة ديال الخارج. خوت ال séance دازت مفرقعه مفرقعه بزاف. ال séance الدراري بلا ما نقول لكم ما تشوفوها في المونتاج راه ناضيه بزاف. هو بام بام نبيل. لا كي جاتك هاد ال séance هادي؟ واعرة اخويا صراحة. خصها الهضرة. لا كي خص الهضرة. نقول لهم واحد الكلمة الدراري، الناس ديال مكناس اللي ما جيتوش ترينيتو في لايف فيس راه دعتو دعتو دعتو. واش هاد السؤال؟ الخوت التصويره اللي تصورتها راه غتلقاوها في الانستغرام ديالي، تابونا عندي كلكم، تدخلوا عندي في الانستغرام، هانتوما تلقاو الانستغرام ديالي هنايا وشوفوا la salle. والله العظيم الا من احسن les salles اللي كندير فيهم. المهم الدراري الانستغرام ديالي ما تنساوش تابوناو فيه، ها هو تلقاوه هنايا ايوب فيت بحال اللي في la chaîne، تدخلوا تابوناو عندي راه كاين des stories، des challenges، des giveaways، داكشي مبلبل. يلا هو نبيل جا، ضرب ضرب انا نبيل ضرب. الخوت سيدنا دوشنا سالينا، la salle واعرة كتعجبني بزاف، فاش كنجي مكناس كنجي نضرب فيها شي حصة من les meilleures salles اللي كاينين في المغرب. والله خويا ايوب صافي تهلا في راسك اخويا ايوب، الله يعاون، تهلا في راسك. قوق قال لك علاش كنتعطل عليهم ديما. ما كدينا بساله فين مشينا ما كنت بساله ديما البساله. الدراري راجعين دابا الفاس. لا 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 هادشي صاحبي كيخلع، هادشي صاحبي. اخويا ايوب اخويا حنا الناس ديال ال bodybuilding كنتخلعوا كنتخلعوا هادشي السرعة. العين خارجه فينا. séance الدراري ناضيه بزاف. انتوما كي دازت الحصة ناضيه ضروري ديما ناضيه. الناس هي الله يكفيك. وانت شنو؟ تيحشم عليا فاهم. صافي ديروا like، قال لكم ديروا like لا ما بغا يهضر. المهم حنا الدراري دابا في الحمريه دايرة ناضيه دايرة ناضيه. هذا كيهضر الله يسهل عليك الحبيب، الله يسهل عليك. المهم الخوت غنتحركوا دابا للفاس. بعدا dédicace خويا عبد العزيز مكناس، dédicace خويا عبد العزيز. الا كنتي تشوف هذا الفيديو عارف كتقلق، ولكن جات على غفلة. dédicace ليك اخويا عبد العزيز، dédicace كاع الدراري ديال مكناس اللي تلاقاوني في live حتى هما، dédicace ليهم اللي تلاقاوني في la salle. المهم الدراري خليكم معنا. دابا انا طول الدار، يلاه تهلاو في راسكم. ها هما غاديين، نمشي دابا انا للدار.